في العشرينات عندما هجم البريطانيون على الكوت، واجه صعوبة كبيرة. عندها قال القائد البريطاني: في هذه المنطقة زويريجات. قال كلمته: الزوير the gate، الزوير the gate. هنا بوابة الحرب. من هذه التسمية حي الجهاد أخذت اسمها الزويريجات، وليس كما يقولون ويعيبونها ويعيبون اسمك أهل النفاق، وعيبك أنك جند العراق، ففيك للشهادة أضحى باب رجالك في المعارك باستباق، ومن عاب أهلك يشتاق ذلا، فأهلك في المعارك باستباق، ومن عاب أهلك يشتاق ذلا، فأهلك للكرامة باشتياق، ومن يذكرك في سوء ليعلم بشسع لو أجبنا أهل النفاق. الآن إلى شاعر تعلق كالنجم بين الشعراء، شاعر تعلق الشعر به تعلق نجمة في السماء، وتتعلق كلماته بالأذهان كتعلق الوشم القديم بيد البدوي. شاعر يستنشق الصور من الشعر ويسفر بحوره، المبدع سعد التميمي، فاستقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. أمير المؤمنين، سلام الله على أمير المؤمنين في ليال قاتمة يأخذ نصيبه من الليل ويتجه نحو قبر الزهراء، يقف عند القبر. ذهبوا وما أشقى الإياب، ذهبوا وما أشقى الإياب، والوصل يفترس الوصول إن كان دربا من تراب. ذهبوا وما أشقى الإياب، فالوصل يفترس الوصول إن كان دربا من تراب. فلم الهواء إذا وجدت الأرض تكتنز السحاب؟ ولم الهواء وغيرهم يعدو ليقتطف الغريق من السراب؟ ذهبوا وما أعيا الذهاب، يا شاهد القبر الذي يبنى بما سكب الكتاب. وين ارتاك؟ وين ارتاك؟ وين ارتاك وبخصر السماوات؟ وين ارتاك وبخصر السماوات ودمع من كربلة يطيح على درعي؟ دمي دم مشتاق، دم مشتاق واللي يطعن بخت ماي ما يندل منين يطيح دمعي. نشغتي وين ارتاك وبخصر السماوات ودمع من كربلة يطيح على درعي؟ دم مشتاق واللي يطعن بخت ماي ما يندل منين يطيح دمعي. نشغت تروح وترد 7 أشواط، وطية انحطت نقاب على نشغت تروح وترد 7 أشواط، وطية انحطت نقاب على طبعي. حيدر مني هنيالك يناديك، وابو الحسنين بيه يصيح طلعي. رخصت من الله هسه امطر لك ارواح، كون بجفك تهزين جذعي. عراضة قمر وين ارتاك وبخصر السماوات ودمع من كربلة يطيح على درعي. دم مشتاق واللي يكسر حكي الماي ما يعرف منين يطيح دمعي. نشخت اليابسة، نشخت تروح وترد 7 أشواط. وطيا حطت نقاب على طبعي، حيدر مني هنيالك يناديك، وابو الحسنين بيه يصيح طلعي. رخصت من الله هسه امطر لك ارواح، كون بجفك تهزين جذعي. عراضة قمر بي الضلعك الطاق، عراضة قمر بي الضلعك الطاق، وناصب شادر بدخان ضلعي. نزل جبريل حتى يساوي الصفوف للحروب اللي تجي تصلع لوضعي. قبل ما صارت اسمع الله مغتاظ، واقعد ساكت وما حرك صبعي. مما يقال بأن الباب لم تكن ظرفا هي والحائط لعصر الزهراء، ولكن تعاون مع الأرض، أن هذه الباب أسقطت على الزهراء. عذر الباب. عذر الباب، عذر الباب ما بيصوج بالصار، عذر الباب ما بيصوج بالصار، وبد ما اشوف. عذر الباب ما بيصوج بالصار، وبد ما يصح مكان هنا للعتاب. انت مع المبابك يم الحسين ما يرد الوقف بعتابه طلاب، وقفت بظهره. عذر الباب ما بيصوج بالصار، وبد ما يصح مكان هنا للعتاب. انت مع المبابك يم الحسين ما يرد الوقف بعتابه طلاب، وقفت بظهره قد مدات الجفوف. عمر بيضت وجهه بين العتاب، عتبت تجر جثث من برزخ العوز، وفرق ما بين فوق وجو التراب. بابك يم حسن، بابك يم حسن شايل حيا الليل، يحمر لو شمس لاحت للثياب. يشوف جفوف جت، يشوف جفوف جت ما شاف الوجوه، ووقف حاتم حياء لا يثنقاب. ظلموا حقه ما فرزن منو الجاي، اذا بالضحى وما تنشاف الاذناب. ظليمه وظلمه والتمن على الدار، ظليمه وظلمه والتمن على الدار. صبح بس اسمه من دخانه كذاب، طروا بالحطب فجر الشياطين، واتضحت ملامح عيب تنعاب. عرضهن بابك الثقلين الاسلام، ولقاها بعيده منكم ومن الكتاب. ركض من يمه طوله، ركض من يمه طوله يصيح ابو البيت علي، علي سيفك ترى يصيح لنا الرقاب. علي مو قالوا وانت مكسر الاصنام يا ابو الحسنين شاشو ذن بالباب. علي، علي سيفك ترى يصيح لنا الرقاب، يا ابو الحسنين مو كسرت الاصنام، يا ابو الحسنين شاشو ذن بالباب. هيج ولن يسمع صرخة الاخ، التفت وتمنى روح الجو ما طاب. جهنم على الجنان مطيح الاعراف، لان لحظة القسيم بينهن غاب. وقلب صار بلا برزخ قبل طب يوم الحساب، يرد الخشبته لا ثقله يزداد، يرد الخشبته لا ثقله يزداد، يرفعها يخاف يشوف المصاب. كلهن يوجعن، كلهن يوجعن ومتانة تنخين، متوفرة نخوتك كل الاسباب. حتى المحسن، حتى المحسن الما تم مشهور، وصل الدم غضب شايل بالاخضاب. قوة مروة تمها وسوى الطلوق، يريد بحجته بس تنخين ابو تراب. او علي، او علي فلسفة ما تنخين ابو حسين، صفت يا زهرة سكرة موت للباب. ندري الحكمة كانت حفظ الإسلام، بس العدها حيدر كنت تنهاب. مو تكسر ضلع حرذال الشكول، أبا حفص وشرواهل بالأنساب. واللي ركب القلب، اللي ركب القلب قالوا له بالدار انت ولا كأن طاريك انجاب. واني قلهم ابن. ما ادري شو تصير منه وما يحسب لاسمك حساب. واني قلهم ابن ما ادري شو تصير منه وما يحسب لاسمك حساب. وبراق اسمك، براق اسمك يصعد دعوة الداع للسدرة ويجيب من الله الجواب. انا من ارد اصور بيتك انداس، انا من ارد اصور بيتك انداس، احس روحي خذت باليسرى الكتاب. بقبرك الله ما يعصرك يا زهراء، هذول بيابخت عصروك بالباب. انا من ارد اصور بيتك انداس، انا من ارد اصور بيتك انداس، احس روحي خذت باليسرى الكتاب. بقبرك الله ما يعصرك يا زهراء، هذول بيابخت عصروك بالباب. داخوا شو سكت سيف الله عصار، ظنوا حاشا الله يحطه بقراب. صلاة الصبر كان يصلي ابو حسين لأن ما يكض عنهم إلا محراب. أود أن لا أطيل، لكن هنالك غاية ويجب أن تطرق هذه القصيدة في هذا الحين. أبي الفضل العباس سلام الله عليه، أنا وأنتم وزملاء الشعراء نجزم بأننا لا ولم ولن نحتويه نهائيا. من نحط المطلع وأكتب عليك، من نحط المطلع وأكتب عليك، وين أود القافية وما تنغبن. من نحط المطلع وأكتب عليك، وين أود القافية وما تنغبن. قلت أنظم اسمك ببحر الطويل وضاق باسمك من كثر ما بي سفن بيك. من نحط المطلع، من نحط المطلع وأكتب عليك، وين أود القافية وما تنغبن. قلت أنظم اسمك ببحر الطويل وضاق باسمك من كثر ما بي سفن بيك. بيك يا بالفضل مشروع الزحاف، بيك يا بالفضل مشروع الزحاف. من نضم عيوننا نزحف الجفن، عالفرس وقدامك تخط بالتراب. من كتبك ما تخط من الوزن، يرخى ويتنق البيت اللي يحتويك. يضطرب خيال بي ما يستجن، حقه ذا قاطع قماط ام البنين وانت ترضع الا مشتد وخشن. شاعريت اختنقت من احساسي بيك، شاعريت اختنقت من احساسي بيك، مثل ما بالكاظم انضك السجن. ولو جدل نفرض قدر شعر احتواك، شاعريتي اختنقت من احساسي بيك، مثل ما بالكاظم انضك السجن. لو جدل نفرض قدر شعر احتواك. وارد اقوله منين اجيب هاللسن ويذكر كل صالة ذبل لك لسان. اللي يرتل باللي يطحنن ينطحن، شاعر اللي يصفن بطاريك غشيم، شاعر اللي يصفن بطاريك غشيم. صح قمر واضح لكن فهمك دفن، تعرض بطاريك طبتك على الفرات القنطرة، ومن ذنياهل تنصفن. الما يفك عينه ويشد يا الخيال، وكون شايل قلم من هذا الرزن. يندفن بالجثث من يكتب عليك وراسه بأول سيف تايه ينحضن. قبل لا تنولد كنت بظهر ابوك بكل حرب، قبل لا تنولد كنت بظهر ابوك بكل حرب، ومشاركة الطق والطعن. كنت تهمس له وتقلان بقفاك، ومن جهة ظهرك يا مولاي اطمئن. شبكة والقالوا قبل لا تنولد كنت بظهر ابوك بكل حرب، ومشاركة الطق والطعن. كنت تهمس له وتقلان بقفاك، ومن جهة ظهرك يا مولاي اطمئن. شبكة والقالوا صرت بالطف جفيل، شبكة والقالوا صرت بالطف جفيل، بظهر ابوك ورتبتك كافر ركن. شبكة والقالوا صرت بالطف جفيل، بظهر ابوك ورتبتك كافر ركن. ضارب بسيفين، ضارب بسيفين حيدر لقبوه، ضارب بسيفين حيدر لقبوه. واضحة. واضحة ومفهومة مو ذاك الخطب. هن واحد بيده كان اسمه الفقار، وبيدك الثاني اللي كان اسمه الغضب. موت الأحمر كان مني يفوت أبوك، وعادة للموت أكثر من مطب. اللاقى حيدر مات، واللي غدره مات، وهاي كلها تظل ورا الماتش رغب. فكرتي يضربون حيدر بالصلاة من زمان، وما حد الظهر اقترب. انت ركبه ونص قعدت لها بقفاه، ولأن من ظهره طلعت انت انضرب. فكرتي يضربون حيدر بالصلاة من زمان، وما حد الظهر اقترب. انت ركبه ونص قعدت لها بقفاه، ولأن من ظهره طلعت انت انضرب. من كفالة الظهر رباك وبناك، من كفالة الظهر رباك وبناك، وسلمك من ظهره للحضن الأصب. وشاف خوب سوى حضن أم البنين، شلون بالطف خلى بنيانه انتصب. من شفت محرم عطش ذيك العيال، وترى صدرك حرقه من قد ما ثغب. عن نهر نويت غربت الرقاب، وحتى عرش المشرق وياه انغرب. شلت ماي القصة من راس الفرات، وقلت له لا مو انا، لو غير انغلب. منين جيتك تمشي وتلاقي الخيام، توصل لهم جربتي لا الهرب. قلهم العباس ودان وراي، عفت راح يسدنا قسطول برقب. ومن يسألونك شرب عباس ماي، لما يشربون قل لهم شرب. أحسنت أيها المبدع.